أعزائي الطلبة، السلام عليكم وكنرحب بكم مرة أخرى في فيديو جديدة. اليوم غادي نحاولو نهضرو هاد دي بوطون على الانتيريور ديال داتا جريد فيو كومون لي زوتيليزي. تعلمنا كيفاش نانسيريوهم. دابا انت عندك ان بوطون، حنا شنو كنعرفو على البوطون؟ كنعرفو ان البوطون دائما شنو كنخدمو الكليك. بروبليماتيك اللي كاينه هو انه دابا انت غادي يكونوا عندك باغ اكزومبل في هاد لا كولون هادي يكونوا عندك 10 ديال لي بوطون. سكو فو سافوار بلي ان ما غاديش يكونوا عندنا 10 ديال لي زيفينمون، 10 ديال لي زيفينمون كليك وكل واحد غادي نعاودو نكتبو فيه الكود. نو، غنكتبو غير كود واحد. الاشكاليه هو اننا ملي غادي نكونوا نكتبو داك الكود في الاول، هاد لا سيلول باللي باش نكونوا عارفينها باللي سي ان بوطون ما عندناش. حنا كنعرفوا حاجه وحده، كنعرفوا باللي عندك الكليك عندك الكليك ديال دي جي في، وكما قلت لكم في واحد الحصه وعندكم السيل كليك داكوغ، وعندكم سيل داكوغ كونتنت كليك. حنا اللي غنخدموا بهذا سيل كونتنت كليك غنخدموا حيت عندنا غير واحد. مي هنا شنو غنتيستي؟ هنا غادي يجي داك الدور ديال انني نتيستي لا كولون اللي راني فيها شكون هي. باغ اكزومبل هنا شوفوا عندنا 0 1 2 3 4 5 6، يعني لاندكس نتاع هاد لا كولون شحال هو 6. يعني انا غادي نمشي لهاد ليفينمون هذا وغادي نتيستي، غادي نقول سي لو كليك راه وقع في لا كولون 6، الا وقع في لا كولون 6 وديك الساعه باغ اكزومبل نجيو غادي نسوبريمي انا هاد لا لين. لا سوبريسيون دو لا لين اللي تري فاسيل. غادي نمشي ديريكتومون نقدر نقول دي جي في بوين روز ياك بوين ريموف، وانتوما تخدموا باش بغيتو، يا نخدموا بريموف يا نخدموا بريموف ات. الا خدمنا بريموف بون اونتر بارونتيز غادي نعطيو له، غادي نقولوا له باغ اكزومبل الكيرنت رو، ولا خدمنا غادي نقولوا له لاندكس. جو مونطري لي دو فاس. دونك هنا يعني غير دابور حطينا لو برينسيپ. سو كي فو دير هنا ملي غادي نكونوا خدامين في الكود ديالنا، اشنا هي باردون ماشي هادي، اشنا هي لا شنو هو ليفينمون اللي غنخدموا عليه. كياخذنا ديريكتومون دي جي في سيل كونتنت كليك. داكوغ كياخذنا الكونتنت كليك. فوالا باردون شوف باش ما يكونش دوبل الكود. دونك هادي موديفيي، وهادي دي جي في، هادي الفوقانيه دي جي في سيل كونتنت كليك تاع نتاع الداتا جريد الفوقانيه، وهنا غادي نخدموا في الداتا جريد التحتانيه. داكوغ اون فا ترافايي في لا دوزيام داتا جريد. دونك دائما قلت لكم عقلتوا على هاد لارغيومون اللي كيعطيني لا بوسيبيليتي. هاد لارغيومون هذا كيعطيني لا بوسيبيليتي، هذاك الاو داكوغ كيعطيني لا بوسيبيليتي انني نريكوبيري كولون اندكس، وعطيني لا بوسيبيليتي انني نريكوبيري رو اندكس ديال لا سيلول اللي كليكينا فيها. يعني بحال الا بغيتو تقولوا هذا il me retourne quoi, il me retourne la cellule en cours. داكوغ اللي بغيت il me retourne la cellule en cours, لا سيلول اللي راه حنا دايرين فيها، اللي درنا فيها لو كليك. داكوغ دونك انا اش غادي نقول له ببساطه؟ غادي نقول له اف اكزومبل اللي كاين امثله عديده. غادي نقول له اف او بوين اندكس كعقلين عليه ايغال شنو؟ ايغال 6. يعني قبل ما نسوبريمي ولا ندير حتى شي حاجه غادي دابور ندير لكم امثله بسيطه. غادي نقول لكم ميساج بوكس باغ اكزومبل، ميساج بوكس فوالا هنا داكوغ كليك، فوالا كليك sur un bouton supprimé. D'accord, sur un bouton supprimé. Message box.show. D'accord, message box.show. Voilà, clique sur un bouton supprimé. D'accord, j'exécute. غنعمر تما شي حاجه بسيطه، نعمر واحد لا ليني ولا زوج، وتشوفوا نكليكي في اون ليني عاديه ونكليكي في لا كولون 6. زالي فواغ لا ديفيرونس. كليكيت في اون سيلول عاديه نورمالمون خص ما يوقع والو. فوالا باغ اكزومبل حنا عندنا عندنا باغ اكزومبل فوالا كليكيت في داكوغ مشيت للسيليباتير، اختاريت شي حاجه واحده اخرى، موديفيت هنا ما وقع والو. ملي كنمشي نوطا على البوطونه كيقول لي كليك سور لو بوطون. دونك راني مزيان.
اشاك فوا كنكليكي على البوطونه كيقول لي ودي راك كليكيت على البوطون. داكوغ دونك اشنو غادي نزيد دابا سي تري سامبل. دابا اشنو بغيتو يوقع نتوما من غادي تكليكيو على اشنو بغيتو. دونك شوف او بوان كولون اندكس ايكالا الا كانت تساوي 6. Vous pouvez par exemple tester le type de la colonne, ou c'est une colonne text box, ou c'est une colonne bouton, ou là. Par exemple, أنا ما بغيتش message. أنا بغيت نسوبريمي منين؟ نسوبريمي من DGV1. غادي نسوبريمي من DGV1 منين؟ نسوبريمي من الروز، غادي نسوبريمي من السطر. دونك غادي تقول له روز. داكوغ مانا روز راك باغي تسوبريمي. هنا كتبقى داكوغ باردون. هنا روز بوان ريموف. بغيتو تخدمو بريموف نديرو واحد بريموف. الا غادي نخدمو بريموف حنا شنو كنعرفو على ريموف؟ ريموف خصك تعطيها ان اوبجي، يعني خصك تعطيها لا ليني كورونت. داكوغ لا ليني كورونت شكون هي؟ لا ليني كورونت هي دي جي في دا 1 داكوغ بوان كورونت رو. D'accord? Et vous pouvez faire ça. Sinon, il ما بغيتوش vous pouvez faire ça. غادي تقدر تقول له عاوتاني. دابا انا غادي ندير وحده كومونتير وحده غادي تقول له دي جي في 1 باغ اكزومبل اشنو دي جي في 1 بوين عاوتاني روز. داكوغ بوين روز بوين. دابا غادي نقول له ريموف ات. دابا ريموف ات شكون؟ ريموف ات هذاك او بوين، ولكن غادي نقول له رو اندكس. Je vais récupérer l'index ديال لا ليني. Je vais récupérer l'index de la ligne courante. درتو هاد لا لين ولا درتو هاد لا لين سي لا ميم شوز. داكوغ غير اللي عجبكم غادي تخدم. فوالا غادي ندير وحده كومونتير وغادي نخليو الزوجه تخدم معانا. غادي نقولوا له كونتينيي. غنطلعوا ليكزيكسيون ديالنا. غادي نزيدو كوميم واحد لا لين اخرى باش تشوفوا لا ديفيرونس. فوالا داكوغ بون. غادي نوطع على هادي مشات. غادي نوطع على هادي حتى هي مشات. دابا تي نا بلو غيان. باش زينا ديك بوطون سوبريمي تما، يعني مادام كتسوبريمي من كيتقاداو لك لينين باش تسوبريمي ما بقى لك فين تكليكي. داكوغ سي صح. احسن ما انك كيكون عندك باغ اكزومبل بوطون سوبريمي صافي الا هاد سوبريمي غادي تحيد لا سيليكسيون الناس اللي مسيليكسيونيهم ولا تسوبريمي شي حاجه ما رانيش عارف. نقدر انا في هاد سوبريمي نسوبريمي من الجريد فيو و en même temps supprimer من الكوليكسيون اللي غادي يكونوا عامرين فيها لي دوني ديالي. Voilà, je vous refais une autre fois l'exécution. Voilà, regardez. Voilà, je sais pas, vous sélectionnez comme ça. Une fois vous appuyez sur valider, hop, درتو la suppression. Donc vous voyez, c'est très simple. C'est très simple parce que là vous savez ce que vous êtes en train de faire. Mais faites très attention, ما يمكنلكمش تكتبوا هذا لو كود غير هكا بوحدو parce que الا ما كتبتوهش في وسط الاف غادي يبقى يتيكزيكوتا à chaque fois que vous cliquez. فين ما كليكيت داك الكود غادي يبقى يتيكزيكوتا. نو انا خصني الكود يتيكزيكوتا من نوطع على فاليدي. شنو هي فاليدي سي ان بوطون اللي راه موجود في وسط لا كولون 6 0 1 2 3 4 5 6 موجود في لا كولون 6. داكوغ مي اون ديمارون بالزيرو. دونك هنا كنجي كنتيستي كنقول له ملي يوقع ان كليك في شي سيلول الى هذيك لا سيلول اللي كليكيت عليها راه جايه في لا كولون نيميرو 6 والله يخليك اكزيكوتي لي هذا الكود. داكوغ بيان سور الا عندكم كود بزاف غادي ديروا لي زاكور. متفقين؟ دونك شنو غيبقى لنا؟ يبقى لنا ان شاء الله لا بروشين فوا اون فا ابروندر كومون يوتيليزي ان كومبو. انا علمتكم كيفاش نديروا الكومبو يعمر. حنا كنعرفوا دابا الكومبو صايبناه قديناه عمر. الكومبو دابا انا خصني من نبقى ناجوتي خصو يتعامل معايا. الحاجه اللي دابا غادي نتعلموها يتعامل معايا كيفاش نجيب لا فالور سيليكسيوني باغ ديفو اون فونكسيون ديال واشنو كوشات. وان شاء الله من بعد ملي نديرو دي زيكزيرسيس ليي داكوغ مع اون كوليكسيون غتشوفوا لا ريكوبيراسيون تاع لي فالور ديالنا. ربما في الحصه الجايه غادي نزيد ان اوتر بوطون سميه افيشي باش يكون تبان لكم باللي عندنا جوج نتاع لي بوطون، واحد سميتو سوبريمي واحد افيشي بوغ افيشي هاد لا فالور اللي غادي تكون عندي هنايا سيليكسيونات. الانيماتور ديالكم في القسم الشادي كما ديما كيشكركم بزاف على الاهتمام ديالكم بلي فيديو ديالنا، ودائما كيطلب منكم ما تنساوش لي لايك و لي زابونمون، ونتلاقاو في الحصه الجايه ان شاء الله.